السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد كريمي. في هذا الفيديو لدينا تلفاز من نوع فيليبس 22 بوصة. نكسر الشاشة نشغله. لاحظوا به الشاشة مكسورة. سوف أحاول تركيب له هذه الشاشة، هذه مركبة في تلفاز من نوع MGS حتى هو 22 بوصة. سوف أحاول تركيب هذه الشاشة في تلفاز فيليبس، فهذا هو موضوع فيديو اليوم، فتابعوا. إذن هاد التلفزيونات فهما نفس المقاس، لاحظوا هذا 22 بوصة والآخر فيليبس حتى هو 22 بوصة. إذن أول شيء علينا الانتباه له هو كابل LVDS في الشاشة، لنرى إن كانت متطابقة أو متشابهة. كما تلاحظون هذا هو كابل LVDS لهذه الشاشة المركبة في MGS، فهي تشتغل ب5 فولت، هي مكتوبة هنا. إذن سوف نقارن مع كابل LVDS هذا التلفاز. إذن كابل LVDS جاء مخبأ هنا، ولكن أصدقائي بالتأكيد فهما شاشتان مختلفتان في من ناحية الموديل. فهذه الشاشة في تلفاز فيليبس هذا هو رقمها، والشاشة الأخرى المركبة في MGS هذا هو رقمها. إذن فهما مختلفين أكيد. المهم سوف نزيل هذه القطعة البلاستيكية. أعتقد بأنه مشابه لهذا، مشابه له، ولكن أصدقائي لحد الآن أنا لا أعلم هذه الشاشة كم من فولت تشتغل. فهذه كما قلنا تشتغل ب5 فولت، هي، وهذه لا أعلم، ولكن في الغالب سوف تكون حتى هي 5 فولت، لأن هذه الشاشات من بهذا الحجم بهذا المقاس تكون في أغلب الأحوال 5 فولت. إذا لنرى هنا حتى هي 5 فولت أصدقائي، رأيتم؟ هي 5 فولت مكتوبة، وحتى تلك الإشارات فهي أعتقد نفس هذه، بالمقارنة مع هذه أعتقد بأنهم سوف يشتغلون أصدقائي مع بعض، لأنهم يتوفرون على نفس كابل LVDS، نفس السوكت، نفس الكتابات هنا. ولكن هذه الشاشة تحتوي على 6 كوفات، لاحظوا 3 6 كوفات. أما هذه الشاشة فتحتوي على 3 كوفات فقط. إذن يلزمنا الآن شغل لكي نركب هذه الشاشة هنا، لأن يوجد اختلاف. إذن هذه شاشة فيليبس ونقوم بإزالتها. وهذه شاشة MGS. أصدقائي أعتقد بأننا واجهتنا مشكلة، وهي مقاس هذه الشاشة، فهو زائد قليلا عن الشاشة الأصلية لتلفزيون فيليبس. هما 22 بوصة، هما الاثنان، ولكن هذه الشاشة أظن زائدة قليلا. إذا لا تركب يا أصدقائي. لاحظوا من الجوانب تنحبس مع هذا مع هذه القطعة البلاستيكية هنا.
المهم أصدقائي واجهتنا الآن مشكلة، ولكن سوف نقوم بحلها إن شاء الله. إذا نزيل هذه الشاشة هذه. إذا أصدقائي المشكل الذي واجهنا هو أن هذه الشاشة كما قلت زائدة في الحجم قليلا عن الأصلية لفيليبس. الشاشة حاليا يعني تنحبس مع هذه القطعة البلاستيكية هذه. لاحظوا هذه القطعة هذه، لاحظوا هذا الحرف هذا من البلاستيك يجب علينا إزالته. وهذا أيضا، هذا والآخر. المهم أصدقائي سوف نقوم بإزالة هذه القطعة البلاستيكية هذو، ونرى إن شاء الله يكون خير. تابعوا. إذا على هذا الشكل كما تلاحظون. وملحوظ علينا أن لا نترك الهضبات، يعني تكون هذه المنطقة يعني موازية، يعني ملساء ليست بها هضبات، لكي لا تنكسر لنا الشاشة عند تركيب تلك الواجهة الأمامية البلاستيكية. إذا لنجرب الآن نركب الشاشة. جيد. الآن الشاشة هبطت في مكانها. جيد. الآن جيد. إذا كما تلاحظون الآن بالجهة الأخرى رأيتم الشاشة هابطة في مكانها، يعني لا مشكلة. إذن جيد. الآن سأركب كابل LVDS ونرى. جيد. إذن سأوصل الكهرباء. أين هو؟ أعتذر أصدقائي، فأنا أصور في المنزل لست في الورشة، وهذا كما تعلمون هذا بسبب الكارثة التي حلت علينا. اللهم الطفنا يا رب، لا نعلم ما هذا الشيء هذا. إذن سأركب الكهرباء. بسم الله. الآن لقد ظهر لي لوغو الخاص بفيليبس. أعتقد أن الأمور جيدة. التلفاز الآن شغال، لاحظوا. الآن شغال. إذن الشاشة اشتغلت مع هذا التلفاز، فقط لقد قمنا بالتعديل عليها، يعني بنقص هذه الجوانب البلاستيكية. إذن كما رأيتم، ولكن قبل تجميع الشاشة علينا الانتباه جيدا إلى شيء. ننتبه إلى هذه القطعة الحديدية. هذه أصدقائي تكون في هذا المكان هنا، تكون هنا. قبل تركيبها علينا أن نركز فيها جيدا. كما تلاحظون يوجد هنا هذه عبارة كقفل هذا، فهو موازي مباشرة مع الكوف، بحيث إذا ركبناه على هذا الشكل هكذا، لاحظوا فهو موازي مباشرة مع الكوف هذا. إذن سوف يتلف لنا الكوف عند التركيب. إذن سوف نعمل له حركة بسيطة
ناخذ هذا ونضغط على هذه القطعة الحديدية على هذا الشكل حتى تصبح يعني متوازية هكذا، كي لا تكون هنا هذه كالهضبة. هذه سوف تجرح لنا الكوف، تتلفها. نعمل لها هذا الشكل. إذن لاحظوا، إذن هذه تركب على هذا الشكل هنا، وهذه ليست متصلة مع الكوف، وهذه أيضا. وعلينا أن ننتبه أيضا إلى تلك الواجهة الأمامية. هذه قبل تركيبها علينا أن ننتبه إلى هذا، مثل تلك الموجودة في الحديد، ننتبه إلى هذه الأقفال. هذا إذا على هذا الشكل أصدقائي كما تلاحظون العملية يعني جد سهلة. نركب هذه القطعة الحديدية هذه. إذا نركب هذه القطعة البلاستيكية أيضا. على هذا الشكل. إذن علينا أن نأخذ بعين الاعتبار أيضا مسألة، علينا أن ننتبه إلى هذه القطعة الحديدية هذه. مثلا هذه فهي موازية تماما مع هذه المكونات الإلكترونية، بحيث عندما نقفل هكذا سوف تلمس لنا هذه المكونات وتعمل لنا مشكل، يقع لنا تماس كهربائي. أيضا لدينا هنا قطعة أخرى، هذه إذا قلبت هكذا الكوف، المسطرات تيكون، فهي موازية مباشرة مع هذه القطعة الإلكترونية. إذن علينا أن نقوم بعمل يعني لصاق هكذا عازل للكهرباء، لكي لا يقع لنا مشكل كما قلت. إذا على هذا الشكل نركب الآن كابل LVDS. إذا على هذا الشكل إذا جيد جدا. على هذا الشكل نوصل الكهرباء الآن بسم الله. كما تلاحظون الآن هو جيد. إذا أصدقائي كما تلاحظون الآن نأتي لنهاية الفيديو. أتمنى هذا الفيديو أن يفيدكم ويعجبكم، وإلى الفيديو المقبل، مع السلامة.